فترة الاستعمار كانت فترة صعبة على فلسطين وأثرت على كتير عائلات فيها، ولكن قد ما نسمع قصص عن هذيك الفترة بتلاقي قصص النساء الفلسطينيات غايبة عن المشهد، مش موجودة يمكن. فهل ما كان في لهم دور في تاريخ فلسطين؟ وعشان نفسر العنوان، إيش هي النسوية؟ النسوية هي مجموعة من الحركات الاجتماعية والسياسية والأيديولوجية تهدف للوصول للمساواة السياسية والاجتماعية والاقتصادية بين الجنسين. هل يمثل عدم تبنيه انحياز المضاد تجاه اصلاح نسوية دالا على ذاته بذاته؟ أم يستوجب تقديم عديد من الشروحات؟ ما بعرف، ولو انت حابب تعرف اكثر عن الموضوع عمو جوجل موجود. ولكن اللي انا بعرفه انه الاستعمار لما اجى على هالبلاد قدم نفسه انه هو نصير المرأة وهو الملاك اللي هيقدم الحرية والسلام لكل الفئات المهمشة في المجتمع. ولكن اذا بنتبع الاحداث بنلاقي العكس تماما. الاستعمار اضعف اي وجود لنهضة حقيقية للمرأة بحجة الحفاظ على الهدوء المجتمعي والعادات والتقاليد. ولكن المرأة الفلسطينية ما مشي معها هذا الكلام، ناضلت ببيتها زي ما ناضلت في الشارع. تخيل معي في منطقة قرية سعير الموجودة في شمال الخليل، مجموعة من الشابات قاعدين حوالين طاولة، واحدة بتعصر ليمون، واحدة بتقطع، واحدة بتصفي، وواحدة بتعبي. ممكن تحكي هذا مشروع اونلاين جميل كتير، ولكن انت في فلسطين سنة 1989 وقت الانتفاضة الأولى، وهدول الشابات مجتمعين في تعاونية سعير، وهذا خط إنتاج لعب دوره ولو كان بسيط في دعم المقاومة. هذا المشروع كان واحد من مشاريع كتير موجودة حوالين فلسطين، كانت بتحاول منهم السيدات أنها تدعم الاقتصاد الفلسطيني، لأنه وقتها كان في مقاطعة على منتجات الاحتلال وتوقف العمال عن العمل في الداخل والإضرابات هنا وهناك، وهذا دمر الاقتصاد الفلسطيني اللي هو بالأساس كان تعبان قبلها. ام داوود العروري من قرية عرورة بتطلع كل يوم من قريتها إلى قرية ام صفا، بعدها لبرزيت، بعدها إلى رام الله. كل ما يسألوها الجنود أنت وين رايحة؟ تحكي لهم رايحة على المشحرة عشان أجيب فحم. وكانت تكمل طريقها إلى قواعد الثوار، كانت تبعت رسائل شفهية من الثوار في منطقتها إلى مناطق تانية وترجع بالجواب. هذا بدل على الدور الكبير اللي لعبته المرأة الفلسطينية في التنسيق والتأمين مع الثوار. والمرأة الفلسطينية ما كانت بس بتدعم بعيد عن أرض المعركة، لا، في قصة بترويها حسنة مسعود من قرية رامن أن النساء طيرة حيفا وقرية رامن اشتهروا بحمل السلاح، خصوصاً لما انحبس حراس عبد الرحيم الحاج محمد اللي كان قائد في الثورة الفلسطينية الكبرى. طلعوا النساء وطخوا على قوات الإنجليز ليفكروا أنه لسه في جزء من الحراس مش موجودين في الأسر، وما يثبت إشي على الحراس المسجونين. إنني زهر بديع ومعي يأتي الربيع، أنا سلطان الربيع، أنا سلطان الزمان، أنا زهر الأقحوان. زهرة الأقحوان كانت زهرة مشهورة كتير في فلسطين ومنتشرة في البرية، بس هذا الاسم ارتبط كمان بإشي تاني، ارتبط باسم جمعية زهر الأقحوان. مهيبة ونريمان خورشيد سنة 1947 أسسوا جمعية كانوا يهتموا فيها في أمور التمريض والفقراء والطلاب، وأيضاً المشاركة في الفعاليات السياسية والمجتمعية. ولكن يوم من الأيام تغير هذا الطريق. تحكي مهيبة في واحدة من مقابلاتها: كنت خارجة من بيتي في يافا، يومها شفت بأم عينيا كيف طفل صغير بعمر 6 سنين تقريباً تلقى رصاصة قاتلة أمام عينين أمه. يومها رجعت إلى المنزل وقررت الانتقام. ومن هنا تحولت جمعية زهرة الأقحوان من مؤسسة مجتمعية إلى مؤسسة نضالية سرية، ومن بعدها بدأت المراسلات بين مهيبة وعبد القادر الحسيني، شجعهم على نضالهم ودعمهم معنوياً وبالعتاد. وكان التنظيم بشن هجمات مباغتة على العصابات الصهيونية وبياخد منهم المعلومات وبيسلمها لقيادات الثورة. ما وقف نضالهم على الأساليب الموجودة. نريمان خورشيد وقبل النكبة توجهت إلى مصر لكلية الطيران عشان تتعلم الطيران هناك، وفي رسالة من الجمعية إلى المفتي أمين الحسيني حكوا فيها: لقد وجدت جمعيتنا لزاما عليها للانضمام لحرب الجهاد المقدسة، للمشاركة مع إخوتنا المناضلين بالدفاع عن أرضنا المقدسة، ومن أجل إرجاع الأرض والدفاع عن كرامة النساء العربيات من العهود السابقة اللواتي تركن صفحات من العزة والكبرياء في الفتوح العربية، فهذا حقنا القانوني الواضح وضوح الشمس. رفيقة الحب والحياة تحتضن الكفن وتطبع على جبينه قبلة الموت، وفي أقصى لحظة تخطر على قلب بشر تهدف في وداعه
فدى الوطن يا صاحبي، فدى الوطن. تخبئ في قلبها البارودة والسبع، ولكنها تصر على أن تستعيد قوتها، وإن بترت وإن أقعدت وإن أهملت، إنها الفلسطينية. هلا لا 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 يا هلا لا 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 يا عيني يا فلسطيني